نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. به الله أنجانا من الشرك والردى ومن عمل الشيطان والجبت والنصب، وأدخلنا في خير دين يحبه ويرضاه دين الحق، فالحمد للرب. الإنسان يصدر طاقات إيجابية وطاقات سلبية، وكذلك يستقبل طاقات إيجابية وطاقات سلبية. من الأشياء التي يحتاج الإنسان أن ينتبه منها أن تخرج منه أو أن تصيبه العين. النبي عليه أفضل الصلاة والسلام أخبرنا أن العين حق، ولو كان هناك شيء يسبق القدر لسبقته العين، تدخل الجمل القدر والرجل القبر. النبي عليه أفضل الصلاة والسلام حصل في زمنه قصة عجيبة. كان هناك رجل اسمه عامر بن ربيعة واقف في مكان، وكان سهيل بن حنيف يغتسل في مجرى سيل، وكان هذا الرجل وسيما قسيما. فنظر عامر بن ربيعة وقال: ما رأيتك اليوم ولا جسم مخبأة. يعني قال هذا جسمه كأنه جسم فتاة مخبية في البيت، ما تخرج، ما تتعرض للشمس ولا تتعرض للهواء ولا الغبار، يعني من شدة نعومة جلد هذا الرجل. فلبط سهيل، أغشي عليه ومرض وتعب شديد. فأخبره النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فدعا عامر بن ربيعة وقال له: يا عامر، على ما يقتل الرجل أخاه؟ على أجل إيش الواحد يقتل أخوه؟ هلا بركت، يعني قلت ما شاء الله تبارك الله. كيف الإنسان يتحصن من العين؟ يتحصن الإنسان من العين بذكر الله سبحانه وتعالى. هناك سورة الفاتحة، آية الكرسي، الإخلاص، المعوذات. هناك تعويذات عوذ النبي صلى الله عليه وسلم بها نفسه وعوذ بها أبناءه. عوذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم الحسن والحسين، قال: أعيذكما بما عوذ أبوكم ابنه إسماعيل، يعني سيدنا إبراهيم، أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. هذه التعويذات، وأعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، التي وردت عن النبي عليه الصلاة والسلام، إذا حافظ عليها الإنسان فهي ستر وهي درع من أن يصيبه شيء من أعين الناس ومن نظرات الناس. جانب آخر، ينبغي للإنسان أن يحذر أن يكون عيانا، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: كلكم عيان، كلكم عيان إلا من بورك أو من بارك. لا تعتبر نفسك أنك ما تصيب أحد بالعين. العين تأتي حتى من المحب، ليس المقصود أنها تأتي فقط في الكراهية، قد تأتي أحيانا حتى بغير كراهية. فلذلك ينبغي للإنسان إذا رأى ما يعجبه أن يذكر الله، يقول ما شاء الله تبارك الله، كما ذكر الله سبحانه وتعالى في سورة الكهف صاحب البستان: ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لما دخل الرجل جنته فاستعظمها وأكبرها، هو أصاب نفسه وأضر ببستانه. فالإنسان إذا رأى ما يعجبه في نفسه أو في أهله وغيره فليبارك ويقول ما شاء الله تبارك الله. من أسباب الوقاية كذلك والتحصن من العين أن يتجنب الإنسان ما يلفت فيتعرض لأعين العائنين وحسد الحاسدين. هذه مسألة يعني ربما بعض الناس لا يستحسنها. الوسواس الزائد، المبالغة، الغلو في أن كل شيء عين، والخوف الزائد من العين، هذا لا شك أنه شيء لم يستحبه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الأمور مقدرة، لكنه وضع كل شيء بميزان. لا نحن
نوسوس ونغلو في قضية الخوف من أعين العائنين، ولا كذلك نحن ننكر هذا بالكلية ولا نبالي بهذا، فربما يصيب في بعض الأحيان. نحن عندنا حالتين. الحالة الأولى إذا عرفت الذي عانني، عرفته، مثل هذه القصة، قال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عامر توضأ واغسل ما تحت إزارك، يعني توضأ وضوء مثل وضوء الصلاة، وغسل ما تحت إزاره يعني ما تحت سراويله، وجمعوا هذا الماء فغسلوا به سهيل بن حنيف فزالت منه العين وفكه الله سبحانه وتعالى من العين. فإذا عرف الإنسان من حسده أو من عانه فليطلب منه ذلك. وإذا أحد طلب منك وقال لك: يا أخي أريدك تتوضأ، أنا صراحة يعني شكيت، لا تزعل، هذا أمر طبيعي وأمر عادي، فالإنسان لا يغضب، يقول: لا أبدا، أنا ما فعل، أنا معقول أنا أحسدك، هذا ليست حسد، أحيانا تأتي حتى بغير حسد. هذا إذا عرفنا من العائن. إذا لم نعرف، قراءة الفاتحة وآية الكرسي والإخلاص والمعوذات وتكرارها مع ما ورد من التعويذات، ما ورد من أن جبريل جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: يا محمد اشتكيت؟ قال: نعم. قال: فرقاه جبريل، قال: بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس وعين حاسد، الله يشفيك، بسم الله أرقيك. فهذه رقية وردت عن جبريل أنه رقى بها نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. هناك آيات في القرآن كذلك استحب بعضهم قراءتها، مثل: فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، مثل آية: وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. لأن النبي عليه الصلاة والسلام خبرنا أن القرآن كله شفاء، خذ من القرآن ما تشاء لما تشاء. فهذه الآيات التي فيها ذكر النظر وفيها ذكر البصر وجدوا أن فيها أثر كبير في إزالة العين وفي الرقية من العين وفي التشافي من أعين العائنين. فيمكن للإنسان أن يقرأها مع التعويذات على نفسه، يمكن أن يقرأها على أولاده. وهناك مسألة مهمة جدا، وهو أن لا يذهب الإنسان إلى عرافين أو سحرة أو كهنة أو كذابين أو مشعوذين أو متلاعبين ممن يأتون بأشياء لم يأتي بها الله ورسوله، فيأتوا بكلمات أو بعبارات أو بأفعال يتكهنون فيها، يتعاملون فيها مع الشياطين. فقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نأتي العرافين وأن نأتي الكهنة وأن نأتي السحرة، فهذا من الكبائر والعياذ بالله تعالى. ونحن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا من أعين العائنين ومن حسد الحاسدين ومن شر شياطين الإنس والجن أجمعين، ببركة اتباع سيد المرسلين والعمل بسنته والاقتداء بهديه عليه أفضل الصلاة والسلام. عليك سلام الله ما حرك الحدا، قلوبنا إلى مغناك بالشوق والحب، وصلى عليك الله دابا وسرمدا وسلم يا مختار والآن